حقيقة أنه تعمل الجهات المعنية في البلدين على تعزيز التبادل التجاري من خلال الاستفادة من المزايا والإمكانيات اللي يمتلكها كل بلد، ومن ثم تفعيل الاستفادة من هذه الإمكانيات والمزايا للوصول إلى معدلات تبادل تجاري تعكس طبيعة العلاقة وحجم العلاقة بين البلدين الشقيقين. What is the status of the FTA between the two countries? بعد التوقيع على الأحرف الأولى من اتفاقية التجارة في الرياض في 28 سبتمبر الماضي، تجري الآن مرحلة المراجعة القانونية بين الفرق القانونية للنظر في الفصول والجداول والملحقات من قبل دول مجلس التعاون مع باكستان، ومن ثم إن شاء الله راح تنتقل للمرحلة الثالثة في البدء في الإجراءات النظامية ما يسبق التوقيع النهائي إن شاء الله. الحقيقة أبرز المنتجات التي تستوردها المملكة من باكستان هي اللحوم، الأرز، المنسوجات، إضافة إلى الفواكه والخضروات. أما فيما يتعلق بالصناعات التي تعمل على زيادة التعاون فيها، تعدين الطاقة المتجددة، التكنولوجيا وتقنية المعلومات. الحقيقة الفترة الحالية الشركات التي تعمل في باكستان من أبرزها سابق، شركة طوال، الشركة السعودية الباكستانية للاستثمار وغيرها. المستقبل إن شاء الله من المتوقع أنه يكون حجم أو عدد الشركات اللي راح تدخل السوق الباكستاني. بالحقيقة أنه الممر الاقتصادي يعتبر من أهم المشاريع اللي تخدم التنمية الاقتصادية والتجارة الدولية وسلاسل الإمداد. وبطبيعة الحال أنه الاستثمارات السعودية دائما ما تنظر إلى اقتناص الفرص أينما كانت هذه الفرص ومتى وجدت، وبطبيعة الحال إذا شكلت قيمة مضافة فإنه راح يكون محل اهتمام للاستثمارات السعودية. حقيقة أنه حجم العلاقات السعودية الباكستانية على المستوى الاقتصادي تحديدا، يعني إذا تكلمنا من 2020 ل 2023 بلغ حدود ال 16 مليار دولار. نسعى جاهدين الحقيقة في البلدين إلى أنه نضاعف الأرقام الحالية، وبإذن الله أنه نتمكن من تحقيق أهدافنا بإذن الله. What is the role of commercial attaché of Saudi Arabia in Pakistan? الحقيقة تعمل الملحقيات التجارية على تمثيل المملكة في دول التغطية بالتنسيق مع الجهات المعنية، وهي تعمل إلى تسهيل أعمال القطاع الخاص وتحفيز صادرات ونفاذ صادرات المملكة إلى الأسواق المستهدفة، إعداد الدراسات، حضور الفعاليات والمعارض الدولية في البلد المضيفة، إضافة إلى جذب الاستثمارات الباكستانية. إذا تكلمنا عن الملحقية السعودية في باكستان، التجارية في باكستان، أحد أهم الأهداف هي جذب الاستثمارات الباكستانية للسعودية.